مرحبا يا شباب، اليوم جايبلكم درس تغير أصوات الفيديوهات بصورة سهلة وما تحتاج هذا البرنامج. طبعا تضغط عليه. تروح من هنا أقولك تختار، نروح مثلا نانسي، تخليها لا شيء وتخليها مكتبة، يعني ماكو شي. تضغط منه. مرحبا يا شباب، اليوم جايب درس مال التهكير مثلا كلاش اوف كلانس. تعطيه ايقاف. جون مثلا. مرحبا يا شباب، اليوم جايب اني درس مال تغيير مال الاصوات مال الصوت للاندرويد وبدون روت. ما يشتغل عندي لان جاي اصور فيديو، ما يشتغل عندي. راح يشتغل عندكم، وفي مال لايك احبائي، واتمنى ان تشتركون وتضغطون لايك وسبسكرايب وشير حتى يستفاد منه غيركم. طبعا رابط البرنامج بالوصف، والى اللقاء. اوديكم بحلقة ثانية وجديدة.